السلام عليكم وتحية مني إليكم جميعا أينما كنتم في تونس تونس الحبيبة والجزائر العزيزة، أو في المغرب الكريمة، أو هنا بفرنسا، فرنسا التي نحب ما نأخذ منها ونكره ما نقدم لها. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. أنا رايح نشرح لكم أنواع أصناف المهن هنا بفرنسا. في الفيديو السابق شرحت لكم أنواع المؤسسات، ولكن الشيء هذا لا يكفي باش تقدروا تأسسوا مؤسسات ويكون الهدف منه أنكم تسويوا الوثائق أو كما يقال باش تحصلوا على بطاقة الإقامة هنا بفرنسا. أيضا أنواع المهن يلعب دور قبل إنشاء مؤسسة، لازم يكون عندك نظرة على أنواع المهن. والمهن هنا بفرنسا منقسمة إلى 3 أصناف. الصنف الأول بما نقول كما يقولوا الأعمال الحرة les activités libérales. الصنف الثاني كما نقولوا les activités commerciales. وكاين الصنف الثالث les activités artisanales. دونك هنا بفرنسا الأصناف تاع المهن ينقسموا إلى 3 أقسام. فيما يخص الصنف الأول، في مثلا نأخذ médecin beaucoup plus les activités réglementées، اللي عندهم les agréments. un architecte، médecin، pharmacien. les activités commerciales وخاصة تعني كما النشاطات وخاصة من كاين فيها البيع، تسمى باش تقدر تفرق بين صنف وصنف، وخاصة وين كاين لي فون. باغ اكزومبل ناخذ فيها بعين الاعتبار لا فونت دي فيتمون. يعني كاين بليزيور زاكتيفيتي كوميرسيال انا راح نشرحهم في هذا الفيديو. ولي زاكتيفيتي ارتيزانال وخاصة المهن التي يعني كما كوردوني باغ اكزومبل، ريستورون، كما نقولوا بانتر، كما بلومبي. تو سا سي دي زاكتيفيتي ارتيزانال. الفرق حتى الجهة اللي تعطيك الاعتماد ماهيش نفسها. ديزاكتيفيتي كوميرسيال عندهم لا شومبر ارتيزانال، ولكن هنا في فرنسا يقولوا لها لا شومبر دي ميتي بارابور لالجيري ولا بارابور المغرب ولا بارابور الماروك. ديزاكتيفيتي كوميرسيال سي لا شومبر دو كوميرس. بيان سور سي با لا شومبر دو كوميرس، ماهيش هي اللي راهي تعطيك الكابيس، وانما لا شومبر دو كوميرس تاخذ الملف تاعك وتقدمه لدى المحكمة، كما يقول لها لو غريفي دو كوميرس هو اللي يقدم لك لو كابيس، يعني من صلاحيات المحكمة وليس من صلاحيات غرفة التجارة. غرفة التجارة صلاحية تاعها التوجيه والتنظيم. أما الاعتماد اللي نقولوا له هنا لو كابيس ولا في بلداننا السجل التجاري فيمنح من طرف لو غريفي اون بيرسون في المحكمة، يعني كاين محكمة مختصة في الشيء هذا. وكاين لي زاكتيفيتي كما يقولوا ليبرال، ايضا كاين منظمه هيئه مختصه في الشيء هذا. الفرق بين لي تروا زاكتيفيتي اللي لازم تعرفوا الفرق هو الاساس. وان اكتيفيتي ارتيزانال تطلب على صاحب المؤسسه اللي راح ينشأها انه يروح يدير تربص لمده 3 أيام وين في لا شومبر دو ميتي. لا شومبر دو ميتي هي اللي دير لك اون فورماسيون دو 3 جور 4 جور وتخلص جو كروا 240 اورو، ويديروا لك شهاده تسيير مؤسسه، شهاده تربص لتسيير مؤسسه. واللي ما عندهمش لي بابي ولا اللي عندهم فيزا ما تخافوش، ما كاين حتى اشكال، ما يطلبولكش كما يقولوا سوا فيزا، وما يطلبولكش انك تكون في وضعيه قانونيه، ما يطلبولك والو. في التسجيل تقدر تسجل عن بعد، انك تقدم لهم بطاقه التعريف. يعني اذا كان راك هنا في فرنسا سون بابي، جوست لا بريمير كوبي تاع الباسبور تاعك، الاسم، اللقب، بان بطاقه التعريف، هذا واش يطلبوه. دونك ما لازمش تخافوا من الشيء هذا. اي انسان من حقه يشارك، وما يحاسبوكش لا راك فيزا ولا راك سون بابي ولا راك ما يحوسش يفهم. يحوس انك تخلصوا ودير لا فورماسيون وتجيب لاتيستاسيون هذيك اللي عندك لو دروا باش تقدم ودير شركه في ما يخص تبع الارتيزانا. هذا هو الفرق. اما لي زوتر زاكتيفيتي فما يطلبوش فورماسيون دو 3 جور، ما يطلبولكش الشيء هذا. وفي هذا الفيديو ان شاء الله نروح مع بعض
الميكرو اورديناتور تاعي اللي من خلاله نوضح لكم المستحسن، نوضح لكم مباشره باه تقدروا يعني تستوعبوا واش الهدف من هذا الفيديو. يلا مع بعض اونصومبل. نعاود نأكد أن أصناف التجارة في فرنسا ينقسم إلى 3 أصناف، ولازم عليكم تفهموا الأصناف هذو باه تقدروا تعرفوا واش من الشركة اللي لازم عليكم تأسسوها. دونك المهم في هذا الفيديو اني نقدم لي زاكتيفيتي ل3 اصناف كما قلت لكم. كاين لي زاكتيفيتي ليبرال، كاين لي زاكتيفيتي كوميرسيال، وكاين لي زاكتيفيتي ارتيزانال. الفرق بينهم انه لي زاكتيفيتي ليبرال هي بوكو بلوس لي زاكتيفيتي اللي يتم اعتمادهم يعني عن طريق تصريح واعتماد، مثل وخاصة المهن المنظمة مثل الطب، مثل باريزون مثل الطب، مثل الارشيتكت، مثل بوكو تشوز المهن المنظمة. وكاين لي زاكتيفيتي كوميرسيال واللي تعتمد على البيع، يعني كل ما تجد اون اكتيفيتي فيها بيع مثلا قماش، بيع احذيه، بيع اي شيء، البيع وين كاين بيع نتوما في داخله في لاكتيفيتي كوميرسيال. والمهن اللي تستعمل باليد داخله في لاكتيفيتي ارتيزانال، مثل باريزومبل بلومبي، الكتريسيان، ريستورون باسكو فيها مأكولات، يعني كاين صاحب اللي يطيب المأكولات فتبقى مهنه يدويه، دونك تدخل ايضا في لاكتيفيتي ارتيزانال. الفرق بين هذو هي ان لاكتيفيتي ليبرال لازم يكون عندك اعتماد، لان لاكتيفيتي تاعك منظمه وخاصه وكاين بعض المهن غير منظمه وداخله في لاكتيفيتي ليبرال، دوك نعطيكم بالتحديد. وليزاكتيفيتي كوميرسيال يعني كل حاجه تتعلق بالبيع ولا يحتاج لاي شهاده ولا لاي اعتماد. اما ليزاكتيفيتي ارتيزانال فعلى صاحب هذه المهنه اللي يحب يزاول هذه المهنه انه يتواصل مع لا شومبر دو ميتي بمثابه ما لا شومبر دو ميتي هنا في فرنسا تعادل الشومبر ارتيزانال في الجزائر او في المغرب او في تونس. وهذه لا شومبر دو ميتي هي اللي دير لك انفورماسيون. نعاود ناكد لكم بور لي سون بابي ما تخافوش، ميم راك سون بابي، ميم عندك فيزا تقدر تواصل مباشره مع لا شومبر دو ميتي. ما همش رايحين يحوسوا اسكو عندك فيزا ولا ما عندكش، يحوسوا على لا بروميير باج دو باسبور، لي زانفورماسيون، لاك دو نيسونس، وتسجل وتخلص 240 اورو ولا 260 اورو. كاين بليزيور، كاين تاع 3 جور 5 جور يختلف الثمن، وتقدروا تسجلوا تقراو 3 ايام ويعطيوك شهاده تربص في تسيير مؤسسات بفرنسا. بهذيك الشهاده تروح لا شومبر دو ميتي، هما اللي يقدروا يعطيو لك لا كارت دارتيزون. دونك كاين فرق، كارت ارتيزون كاين ريجيستر كيما يقولوا ريجيستر كوميرس كون ابل هنا في فرنسا لو كابيس. والاكتيفيتي ليبرال هنا كاين اعتماد من طرف منظمه مختصه في ذلك، وانا راح نعطي لكم المعلومات في ما يخص الشأن هذا. دونك نزيد نشرح له حنا الفيديو تاعنا اليوم هو تخصص. الور ما معنى لي زاكتيفيتي ليبرال؟ ديزين توت بروفيسيون اكزيرسي سور لا باز دو كاليفيكاسيون، يعني مهنة الحرة تعني معناها مهنة تمارس على أساس المؤهلات المناسبة. دونك وتنقسم إلى عدة أقسام، فيها لي بروفيسيون ريغلومونتي، فيها لي بروفيسيون دو لا سونتي، فيها لي بروفيسيون جوريديك ثاني داخله في هذه المهنة، لي بروفيسيون ايكونوميك، لي بروفيسيون تكنيك، يعني فيها عدة باه نبازي على لي زاكتيفيتي ليبرال باسكو كي تفهموا لاكتيفيتي ليبرال دونك لي زاكتيفيتي كوميرسيال وارتيزانال هما باينين. دونك نروحوا باغ ناخذوا لي بروفيسيون دو لا سونتي. دونك نلقاو لي بروفيسيون ميديكال، ميدسان، فيتيرينير، فارماسيان، دونتيست، ساج فام، انفيرميري، لي بروفيسيون الور باراميديكال. لي باراميديكال اوسي داخله في on a aussi les professions juridiques comme les notaires, les avocats, huissiers de justice. On a les professions économiques, par exemple expert comptable, conseiller fiscal, comptable, un simple agréé, réviseur d'entreprise, qui ont les professions techniques, architecte, géomètre, experts en automobile, les experts en automobile, voilà. Ou qu'il y a aussi les autres professions comme journaliste, professionnel,
اي انسي دو سويت. فوالا هادو هما لي زاكتيفيتي اللي داخلين في الشأن تاع لي زاكتيفيتي ليبرال. دونك نروحوا لي زاكتيفيتي كوميرسيال. باغ اكزومبل اون سوبيرات في فرنسا عندهم ان اوتر، بون انا جبت اون سوبيرات باسكو في الجزائر كاين دي سوبيرات. اون اليمونتاسيون جينيرال صح، هنا في فرنسا كاين البعض ولكن عندهم اسم واحد اخر. مي انا نعطيكم نظره باه تقدروا تفهموا، باه نقدروا اللي راهم في البلاد يحبوا يديروا كيما يقولوا انفستيسمون هنا يكون عندهم نظره. كاين لي فونت فيتمون، كاين بارفيمري، كاين ليبريري، كاين فونت دو برودوي كوسميتيك، كاين فونت لي زيموبل، كاين فلوريست باغ اكزومبل. هادو داخلين في لي زاكتيفيتي كوميرسيال. وثاني ما نساوش لي زاكتيفيتي ارتيزانال، كوافور، كباب، كافيتيريا، ريستورون، بانتور باغ اكزومبل ان بانتر، بلومبي، اي انسي دو سويت. هادو هما لي زاكتيفيتي ارتيزانال. دونك لازم تعرفوا باللي دونك نوليو اللور نعاودو. اذا خذينا مثلا لي زاكتيفيتي كوميرسيال تقدر تاسسهم على شكل اوتو انتربرونور، تقدر تاسسهم على شكل اون سوسيتي pour les sans-papiers de préférence de créer des sociétés. Voilà. أنا ce que je vous conseille. وإذا كان عندك إقامة هنا في أي دولة أوروبية تقدر دير أوتو انتربرونور ولا. دونك نتوما كي تفهموا المهن من بعد تشوف المهنة تاعك وين تندرج، اسكو في لاكتيفيتي كوميرسيال، اسكو في لاكتيفيتي ارتيزانال، ولا لاكتيفيتي ليبرال كيما نقولوا. وتشوف كيما نقولوا مكان من بعد تشوف واش من مصلحة اللي رايحة تعتمد لك وتعطيك تصريح باه تنشط في هذا الميدان. une activité commerciale c'est la chambre de métier، plutôt une activité artisanale c'est la chambre de métier، une activité commerciale c'est la chambre de commerce. طبعا الكابيس يخرج من عند الجريفي تاع التريبيونال دو كوميرس. وين اكتيفيتي ليبرال ثاني يكون عندها المصلحة الخاصة بها. يعني هنا ديجا كي تفهموا هذه النقاط راكم فهمتوا لب الموضوع. بقات لا فورم جوريديك، اسكو دير اون اكتيفيتي ارتيزانال على شكل اون صارل، ولا على شكل URL، ولا على شكل كما يقولوا على شكل اخر. فهذا هو من اختيارك انت. دونك اذا كان فهمت لا فيديو تاع الاصناف وفهمت تاع بليتو لا فيديو تاع انواع المؤسسات وفهمت دروك انواع المهن، تقدر توزن روحك، تقدر توزن المهنه اللي حبيت تخدمها وين تندرج، واش من الصنف تاع الاكتيفي، واش من الصنف تاع النشاط، يعني واش من الصنف تاع الميتي تاع اللي حبيتو تخدمو. ومن بعد تزيد تحطو على ميزان الانواع وتعرف كيفاه تاسس المؤسسه، واش من النوع اللي راك رايح تاسسها. فوالا وصلنا الى نهايه هذا الفيديو. ومن خلال هذا الفيديو نتمنى ان هذه المعلومات اللي قدمتها لكم كانت معلومات يعني مفيده، وان شاء الله نقدم لكم فيديو اخر فيما يخص نفس الموضوع، هي كما نقولوا الاستثمار هنا بفرنسا وتسويه الوثائق. في لا فيديو الجايه ان شاء الله انا راح نعطيكم لي زامبو، كيفاش راكم راح تخلصوا لي زامبو وشحال راكم رايحين يعني فيما يخص الضرائب. نقدم لكم فيديو عن الضرائب فقط. تحيه طيبه مني اليكم وسلام مني لكم. نتلاقاو في ساعه الخير اخوتي.